Imaginez. ايوا. Imaginez, imaginez. اقلب. Imaginez, Imaginez. وعلاش لا لا. Imaginez. مع DZ Joker. في شمال افريقيا وبالتحديد في الجزائر كاين ناس كيما دير معاهم ما تسلكش. Imaginez تكون sportif وتخرج دير footing برا. واش راك دير؟ انا نجري. Normal. انا نجري. راك تجري يا وجمك، الناس تجري على السكنه، تجري على تراب، انت كي تجري هكذا انا برك. ندير في sport. وهنا في وسط الغاشي دير في ال sport. شريكي وجهك صحيح انت، اعطيني وجهك نقابل به تسونامي. هذاك اللي قدك داروا دراهم وراحوا لاوروبا وكذا وانت ماسك تجري. جري، روح روح جري عليك شايف سيد صلاح، روح روح. Imaginez تاخذ رايهم وتجري على السكنه. يا واسمك راك تجري على السكنه وفقنا لك إيه. جابوا لنا خبرك عرفت بلي تموت وتخلي كلش. ماشي مليح هذاك بلي صفرت، ما راك تاكل، ما تلبس مليح، ما عندك طونوبيل، اصرف دراهمك. شوف خو، انا نعرف واحد البنادم عنده فيلا، عنده وسط كرارس، jet ski، ما تمشي تبوش له عرق في راسو. دايم الله. تما تايا لازم تصرف شريكي، والسكنه هذه حبس لنا الجري عليها. Imaginez تصرف دراهمك وتكون في حشوش. السلام عليكم. والله راه عندكم الحق خاوتي، شد شد شد، واليوم كلش خالص من عندي. إيه، واسمك عبالك بلاك ترمي في دراهمك هكذا، والله ما مليح. عنده الحق صاحبي، تبدير هذا يزبونو. تبدير وانت مزود عندك دار. عنديش دار. خمم شريكي، قرا الزمان عقوبه، لازم تخبي دراهمك يا. ال jet ski هذاك اللي شريته غير عاود بيعو وجيب دراهم. قول له كاش يخبي دراهمه، قول له. شوف انت عندك دراهم بزاف، بياسات تاع 20 mille تعرفهم، جيبهم كاع بياسات تاع 20 mille باش ما يتحرقوا ما ياكلوهم من الفار والو. وخبيهم شريكي، ماشي مليح هكذا، والله ما مليح تبدير يا خويا، روح روح. Imaginez تكون نتايا بنادم يحب يلبس كلاسيك. هذا شريكي هذا هو اللي حاكم l'usine تاع les caissettes. وش بيك؟ بالك بلي بهدلتنا شريكي، وما تواضع للناس، ما تلبس costume quartier populaire، كون كيما الناس، البس حاجه خفيفه. وكاين لي زوالي ما يقدرش يشري هكذايا. علاش تلبس هاد العفايس هاك؟ هاوشتني يا واسمك، روح نحي، روح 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 نحي. راك شغل منظور مغبر. Imaginez دير على رايهم وتتواضع ال maximum. السلام عليكم. انا تواضعت خاوتي. تواضعت. تواضعت. راك هايب تقول ولي طلب ولا وشنو هاد اللبسه شريكي؟ Débardeur الناس يتواضعوا. بالك بلي بهدلتنا واسمك، وموقف روحك، البس costume، البس حاجه هكذا تشرفك مع الناس. ما عندك والو في راسك يا بوقوقو. والله غير بوقوقو صح يا خويا، هذا تلبسو دوك انت، هذا يتودو به انت، هيا روح. دوكا imaginez تخرج من داركم تتبسم. ارواح ارواح، اش راك تضحك؟ واش البهلول راك تضحك؟ كيفاش راك فرحان؟ فرحان التبهليل تاعك. هادي جياح، هادي ماشي فرحه شريكي، كي تمشي لازم تكون les hommes، لازم تزبط وجهك. راك كبير، على بالك بلي راك كبير. بهللتونا كاع الجزائر، على بها ما رفدناش بالراس. هيا روح روح زبط وجهك، روح روح. Imaginez تتبعهم وتزبط وجهك. اصبر، ارواح ارواح انت ارواح. وش بيك لابس صباط مزير، علاش راك زابط وجهك؟ راني sérieux. راك sérieux يا واش بك sérieux، ما ديروش معانا، واش راك تحاكم علينا السما؟ وش بيك راك تجيب لنا في القفه، راك تعيش فينا. الخطره الجايه واش ما نسحقك تضحك، ما كاينش هذا زبيط الوجه. ما خصش نرد نشوف. يا روح يا روح. Imaginez يكونوا عندك بزاف صحابك وتدور مع ولاد حومتك normal. اي وش بيكم هكذا تضحكوا بلا هما؟ اسمع هبلت انت، راني معاك شحال نايا نوصي فيك، راك تصرت كاع ولاد حومه، شبيك هكذا تدور معاهم؟ هبلت ليك اش داير هذا؟ Même هذاك شوف هدايا، هذا زعما راك دايرو صاحبك هكذا، اليوم يضحك معاك، غدوه يلعب بيديه وما يطلع لك فوق راسك. بدي يولي يضرب فيك شريكي، دور وحدك، انت وحدك هو وحده. يطلع اروح انت، اروح هكذا. اروح روح وحدك وانت وحدك. لازم تكون عندك الهيبه، لازم تكون عندك الشخصيه. امشي. Imaginez تكون تدور وحدك وما تخالطش. يا وشو يدير؟ اروح. هذه قالت لهم نرقدوا. جاي زرولو انت. انتوما قلتوا لي ما تقصر مع تا واحد. مكتوب فينا حنا حتى واحد. اسمع قصر مع ولاد حومتك شريكي، غدوه تموت. الرجال اللي يدفنوك ولاد حومتك، لازم تكون social شريكي. عنده الحق، ما تلقى غير رجال وما تلقى غير ولاد حومتك. واش انا حاب؟ تقصر. ولاد حومتي. ارواح قصر مع قصر. ولاد. ابدا تقصر. واش نقصر؟ قصر، اهدر في البالون في هاد. Imaginez تكون قاري. بوم بوم بوم. كي ناكل الفريت ندير الزيت. بوم بوم. غير المهابل في هاد الحومه. والله. واش هاري بوتر تاع الجزائر؟ لا، قاري بورتر تاع الجزائر هذا. شريكي، عبالك بلي انت مرقتها بالقرايه، عندك دكتوراه، ماستر، les hamsters، بزاف شريكي. Jusqu'à quand تقرا خو؟ شحال عبالك بلي l'avenir راهي تمشي وهربت لك، naviguer زمانك، business، بيع اشري. صح سيدي علي، وليد حومه، وليد حومه. إيه. واش سنة حوزة؟ حوزو سنة الثالثه. واش عنده؟ ايوا عنده جاكوار، تيغوان، عنده كاع طونوبيلات، وانت يا قاعد هكذا تقرا. علاش يقول لك الفهمه في الراس ماشي في الكراس؟ عبالك واش دير؟ اعطيني شو هادي، روح دوكا بدا تبزنس. أيا، انتشر انتشر انتشر. شريكي، واش من لغة هادي؟ هذه. Imaginez تكون عمرك ما قريت وتبزنس. او بوغي كود la classe en personne الي او كتبها في التليفونات. إيه، حمار المدرسة، علاش جاك هنا يا خويا؟ انت يا سنة أولى عاودتها سبع خطرات شريكي، الشيخ كبر وانت كبرت أكثر منه، حبس لنا هاد التبزنيس، عندك دراهم بصح ما ينفعوش على خاطر هنا في رغ والو. هذه هي، وقال لك الفهمه في الراس ماشي في الراس، فهمت؟ لو كنتي زعما قاري مثقف راك ستيوار، شكون تفيدنا عفسه تفرينا شغالات. حبس لي هاد التبزنيس شريكي، جيب تشوف، إيه، روح روح تقرا، روح اتعلم اتعلم اتعلم. التليفون خو. نتقاسم. عجبني هذا. لا بدالو، بالك حنا تاني ما قريناش. في la fin imaginez tellement خربوا فيك تولي كيما هما. واش بيك تضحك؟ روح اخي بهلول يا اخي، اضبط روحك شويه، شغل les hommes. شوف شريكي، انا نتبسم، نضحك، ندير واش نحب هكذا. كوارث درت هكا انايا. Imaginez شمسو يولي Superman. Imaginez هوليوود تولي Algérien. Imaginez جايز طريق. ما تخافش، caméra cachée. Imaginez تضحك تهبل معانا. Sans danger. Imaginez كل يوم يكون عندنا Sujet.